السلام عليكم ومرحبا بكم في الجزء الجديد من البروجي ديالنا من الدورة ديالنا اللي هي دورة مطور الويب. في الجزء السابق كنا شفنا كيفاش درنا نعم سيدي. شنو شفنا الجيت والبوست، فمنها كانت حتى واحد المقدمة للفورمز. فالفورمز شفنا كيفاش زدنا هاد الفورم هادي. فالفورم دائما يعني في بي اش بي كنزيد لو شون ديالي هكذا. بالنسبه للقيمه باش نريكوبيري القيمه اللي كاينه في واحد لو شون دائما ما كنريكوبيروها بالنيم. فمثلا نقدر نزيد واحد السيليكت، هاد السيليكت يكونوا فيه واحد الاوبشنز، مثلا اوبشن واحد واوبشن جوج، ودائما هنايا زيد الفاليو حيت الفاليو هي اللي كتمشي لاباز دو دوني. فالفاليو هي اللي كتمشي، اما الواحد اللي كاين هنا فهو فقط لافيشاج. هنايا الفاليو نعطيوها جوج. فمثلا الا بغينا ريكوبيريو القيمه ديال السيليكت فحتى هو كياخذ واحد النيم، نقدروا مثلا نسميوه اوبشن. فإلا بغيت نقول عاوتاني فبلاصة يعني ما كيف كنا كنشوفو كيعطينا داك الايرور ديال الاندكس، فإلا بغينا حنايا حتى كليكينا لوتيليزاتور على البوطون اللي هي هاد البوطون هادي اللي زايدين حنايا هنا اللي هي فاليدي، فحتى كنكليكي عليها عاد نريكوبيري فحتى نكليكي عليها يعني عاد نريكوبيري لي فالور. فكنتيستي كنقول if is set هكذا، كنقول بوست يعني الا كانوا جاييني لي دوني من الفورم، وكنعطي السميه ديال البوطون يعني السبميت. الا هو السبميت ماشي تما انما هنا، فالا هو يعني الا كليكينا على السبميت يعني فاش نكليكي على السبميت عاد اكزيكوتيري الكود. ففي هاد الحاله هادي فاش نكليكي انا على السبميت عاد ندير ايكو يعني عاد نافيشي النيم. نقدروا نديروا واحد الكونكاتيناسيون هنايا ونافيشيو معاه حتى بوست قلنا اوبشن. هذا بلاصه هنا مكات خصنا نبدلوها ونديرو بوست حيت دابا كنريكوبيريو كيف قلنا من الفورم. فإلا جينا دابا درنا اكتواليزي فما غاديش يعطينا داك الايرور اللي كانت الاولى. فإلا درنا الصمادي جينا لهنا وعزلنا مثلا جوج درنا فاليدي فغيعطيني الصمادي جوج. كاين ايضا الا بغيت مثلا ريكوبيري انا من واحد مثلا واحد الانبوت اللي نعطيوها في تشيك بوكس. فهاد تشيك بوكس يعني ممكن انك تاخد اكثر من اختيار. نقدروا مثلا نسميوها شنو نسميوها نعم سيدي، نسميوها شي سميه معينه، نسميوها مثلا هنا سبور نيم سبور. نعطيوها شنو نعطيوها في الفاليو، نعطيوها سبور، نعطيوها نشوف شنو غادي تعطينا بعدا. فإلا درنا اكتواليزي فبلا ما نعاودو نصيفطو الفورم مرة اخرى غنحيدو هاد النيم هنا. الا درنا اكتواليزي فبالنسبة للقيمة مازال مزدناش غنزيدو هنايا سبور. فكيف قلنا يعني الا بغينا نريكوبيريو عاوتاني حتى القيمة ديال الاخر ديال فهي نجيب كونكاتيني واخا هكا. فإلا بغينا نريكوبيريو حتى القيمة ديال داك التشيك بوكس فكيكفي باش نجي هنا وندير السمية ديالها كيف شفنا اللي هي سبور. فإلا درنا اكتواليزي فهو عندنا سبور حداها، ولكن جينا درنا الصمادي. فإلا أنا درت تشيك يعني راه ترو غيرتورني، فإلا درت هكذا غيعطيني سبور. إلا أنا درت امين وما درت والو فكيقول لي undefined index سبور يعني نقدروا نديرو اس7 يعني نتستاو عليه. المهم هو انه ما ريتورنا والو. نفس الشيء بالنسبه للراديو بوتون، ممكن انك يعني تبدلها للراديو. فدائما يعني كنريكوبيري لا فالور ولا داكشي اللي اختار لوتيليزاتور يعني كنريكوبيريوه الا هو يعني بالنيم. الا هو سيليكسيونا فيعطينا سبور، ما كانش ما يعطينا والو. يعني ديما القيمه كنريكوبيريوها بالنيم. غير هنا في الراديو بوتون حيت كيكون عندنا يعني اختيار واحد عكس
عكس الاخر، عكس يعني تشيك بوكس. فالتشيك بوكس ممكن تختار اختيارات هما، يعني ممكن تختار اكثر من اختيار واحد، فدائما كيكون نفس السميه، فقط الفاليو اللي مغايره، فقط لا فالور هي اللي كتبدل، حيت لا فالور هي اللي كتريكوبيرا. اما السميه فكتبقى هي حيت باش يختار هو فقط اختيار واحد، فكنعطيو نفس الاسم. فإلا جينا درنا هنا الصمادي وعزلنا مثلا هنا جوج درنا سينما، فغنديرو فاليدي غيعطينا سينما. فدائما كيف قلنا يعني كنريكوبيري القيم ديالي، كنريكوبيريهم بالاخر يعني من نيم. فمثلا الا بغيت انا مثلا نفرض على ليوتيزاتور انه خصو يعمر هاد لوشون، فممكن انني نزيد فقط هاد البروبرتي اللي هي required واللي هي ديال HTML5، فما عندها علاقه PHP. فإلا درتي فاليدي وهي خاويه كيعطيك في غونسيني سو الشون. فنفس الشيء بالنسبه للشيء الاخر اللي بغيتيه مثلا يكون required، فكدير required يعني باش حتى الى دخل لوتيليزاتور ما كانش خاوي ما يصيفطلكش لي دوني يعني يجيوك خاويين. كاين حاجه اخرى هي كيفاش نفاليدي لي شون ديالي. مثلا انا بغيتش انا لوتيليزاتور يجي يدخل لي شي سكريبت مثلا يدير لي مثلا هكذا، يجي ويدير لي سكريبت ويسد هنايا ويدير لي اليرت مثلا هلو تي يجي وعاوتاني يست سكريبت ديالو. فهو واخا ما عنده فاش يضرني، ولكنني غادي يخربق لي لا باز دو دوني. فإلا درنا فاليدي فما غيعطي والو هو، ولكنني الا دخل عندي انا لا باز دو دوني مثلا عندي انا واحد البروجي اللي كيافيشي دي كومونتير وافيشا لي يعني داك الكومونتير هذوك، فغادي يعني غير في لافيشاج ما عندي من ندير بهم هكذاك بداك الطريقه هذه. فكاين واحد الفاريابل ولا واحد الفونكسيون اللي كتمكنك انك دير هادشي. فمثلا كنريكوبيري الفاريابل اللي هي نيم، كنقول html، فهاد الفونكسيون هي هادي هي سبيسيال تشارز. فهاد سبيسيال تشارز فهاد الفونكسيون هادي اللي سبيسيال تشارز فهي كتحول داك لي كاركتير اللي دخلتهم انا لي كاركتير اللي هما مفهومين، يعني كاركتير اللي هما دخلتهم انا HTML. فمثلا الا دخلت انا شي حاجه، مثلا دخلت غير اي كوميرسيال هكذا، فهي كتحولها لواحد يعني بحال تقول واحد الحروف، واحد مثلا دي كاركتير بهاد الطريقه هادي، ولا كتولي داك اي كوميرسيال معروفه. فاش انا نريكوبيريها من لاباز دوني كنعرف بانها اي كوميرسيال، وكنعطي يعني القيمه اللي غادي نديرو حنايا، اللي غادي يعني اللي غادي تاخدها الفونكسيون اللي هي هاد النوع هذا. فمثلا نقدروا نجيو هنايا ونديرو نايم هنايا. فإلا جيت انا لهنايا ودرت اكتواليزي ايكو اونلاين 5 نسيت واحد فيرغول هنايا، فغادي نعاود ناكتواليزي هنا. فإلا جيت مثلا ودخلت هاد الاي كوميرسيال، فحيت عندي هاد لو شون هذا ولا داك الاخر، فإلا دخلنا داك الاي كوميرسيال فهو كيعطينا بهاد الطريقه هذه. ولكنني فاش كنونجستريها في لاباز دو دوني فهي ما كتونجستراش بداك الطريقه، كتونجسترا بدي كاركتير اللي هما مغايرين. كاين واحد الحاجه اخرى اللي هي واحد الفونكسيون واحده اخرى اللي هي ستريب هكذا، ستريب سلاشز، اللي هي هذه اللي ممكن تجي تقلب عليها حتى هي هنا في المانيوال. فهو كاين هنا المانيوال، كتجي كدير هنا هكذا مثلا داك ستريب تاغز، ايفيتي لي تاغ وهاد ستريب سلاشز. كي كتشوف هنايا الا جينا نهبطو لتحت غادي نلقاو مثلا انا دخلت هنايا مثلا، فهي المهم كتمكنك انك يعني تحيد هاد لي سلاش هادو. فراه داينا ستريب سلاش
هي كتسوبريمي لي سلاش، ما كيتافيشاش عندك في الكود ديالك بحال ستريب تاغ. فهما كاينين بزاف لي فونكسيون الا بغيتي تشوفهم، بحال ستريب تاغ اللي كتيفيتا بها ان لي تاغ يتافيشاو عندك. فنقدروا نجيو مثلا ها انت هنا عطيني ستريب، غير هما هنا فهاد لي زيكزومبل اللي دايرين هنايا ما عاطينش. فهما نورمالمون كيديروا دي زيكزومبل اللي كيكونوا ما يعني مبينين فيهم شنو هنا تما دايرين تلعبه هنايا. المهم هي كتيفيتي بها لي سلاش، دخل لك ليوتيليزاتور واحد سلاش بحال هكذا كيسوبريمي لك لي سلاش. الا جينا عاوتاني شنو اخر بقالنا التريم. فالتريم هي فقط كتحيد لسباس، مثلا لسباس ما بين وما بين، ماشي لسباس في الوسط. مثلا هنا الا جيت انا دخلت هنايا مثلا جا ليوتيليزاتور وكليكا على اسباس هنايا، كليكا على لسباس هنا وعاد جا دخل لك الصمادي. تي فاش انا كندير فاش كناجوتيه في لاباز دو دوني، فدابا هنا ما غيتافيشا والو حيت لافيشاج كيبقى هو. حنا هنا كنهضروا غير على لاباز دو دوني، فاش هاد الفورم غادي تمشي لك لاباز، فهي ما غاديش يبقى داك لسباس هكذا في لاباز دو دوني فاش غتونجستري، حيت في لاباز دو دوني راه ما زدتيش دابا على النافيغاتور. في النافيغاتور راه هو كيطريطي لي دوني ديالو اوتوماتيكمون، حيت عنده الاخر الانجين ولا الانجين ديالو، يعني الموتور ديالو اللي كيديتكتي اي حاجه زايده وكيحيدها. ولكن الا بالنسبه لاباز دو دوني، فلاباز دو دوني الحاجه كيما مشات كيما كتحط. الا كانت حاجه فيها اسباس هكذا وعاد جاي كاتب هنا فكيتزاد حتى لاسباس كيتزاد. فباش تحيد داك لاسباس هذاك فكتخدم بواحد الفونكسيون اللي سميتها تريم اللي هي هادي. كنجي كنقول تريم هي الفونكسيون هادي، فكنخدم بها وكنعطيها القيمه. فهادو دائما خدم بهم يعني في البروجي ديالك استعمال سبيشال تشارز. فغادي نوقف هنايا ونشوفو في الجزء القادم فين غادي نشوفو فيه حوايج اخرين.